كيف الشغل؟ الحمد لله رب العالمين، مستورة. الحمد لله. والله الشغل شوي ضعيف. مثل ما بقول، يعني بقول هو مي هو مي، بس والله شيء غالي يعني. باعتبار اول رمضان هيك لسه الحركة ضعيفة، لسه العالم مين ماخذ على الصيام. إيه، شيء 30 ليرة أكيد. تقريبا. شيء اكيد. هلا كل واحد مثل ما قلت لك حسب مصاريفه، يعني في عالم عندها مثلا 30 صانع ومصروف كهرباء كثير، يعني اجباري، يعني مو شيء مو بالايد. برنامج رمضان لسه الدنيا بخير وحلقة جديدة، تابعوا معنا من مدينة عزاز. نحن برنامج رمضاننا لسه الدنيا بخير، حابين هيك نتعرف عليك. يا ميت السلام، اهلا وسهلا. من وين حضرتك؟ والله انا من ريف حلب الجنوبي. مهجر لهون؟ اي والله صار لي شيء 8 سنين. كيف الشغل؟ الحمد لله رب العالمين، مستورة. الحمد لله. والله الشغل شوي ضعيف باعتبار اول رمضان هيك لسه الحركة ضعيفة، لسه العالم مين ماخذ على الصيام. ايه الحمد لله رب العالمين. اشتغل على الميتور طلبات. دور طلبات. نحن كل سنة بنعرف اول او 5 ايام 6 ايام برمضان بصير شغل ضعيف، بين العالم لا تاخذ على الجو كذا يمشي الحال، بصير الشغل احسن. واكثر شيء بعد العصر، العصريات بصير الشغل كويس. العالم اللي بده يروح يجيب طبخه، اللي بده يروح كذا، إيه بنطالع ونروح نجيبه. طبعا نحن هيك اخبارنا بالشمال السوري. إيه. بحكي لنا شو طبختكم اليوم؟ إيه والله انا صار لي من الصبح هون، بس يعني اكيد من امبارحه هيك ناويين يطبخوا اليوم بطاطا مغليه وجنبها متومة لبن. انت شو جاي على بالك هلا اكثر اكله مشتهيها انت وصايم على اخر النهار؟ والله الحمد لله على الصحة كل شيء طيب، هي اول شيء. ايه. يعني بنشتهي فروج مشوي او لحم بعجين هيك. هيك مشتهي؟ إيه. هلا؟ الحمد لله الصايم يشتهي كل شيء. ايه. بس اكثر اكله هلا مشتهيها الفروج المشوي او اللحم طبعاً. بعجين. لا باعتبار صرنا باخر النهار فروج المشوي اطيب شيء هلا واحد يشتهي ياكله. شو رايك نقول لك تكرم وفطورك علينا اليوم؟ يا سيدي مشكور، الله يرزقكم والله ومشكورين يا رب. تمشي معنا نشتري الاغراض سوا؟ ما في مشكلة، تفضل. يلا تفضل. بس انا نسيت اسالك، انتم كم شخص بالبيت؟ 7. 7 اشخاص، معناتها واحد ما بكفي، بدنا ناخذ فروجه. ما عكيف. تمام، فروج. الله يعطيكم العافية ويقويكم يا رب. قديش الفروج المشوي اليوم؟ والله اليوم الفروج يعني على هالغلا هذا اللي عم بصير عم نبيعه حاليا ب 220 ليرة. 220. شو بيجي معه؟ طبعا كامل، بيجي معه رز، سربيسو رز، بطاطا، توم، خلال، كاتشب، والحبشات حواليه يعني. بس كأنه في اختلاف بالأسعار من محل لمحل، صح؟ هلا حسب يعني كل واحد وامكانياته يعني. هلا مثلا في عندك يعني في عندك عالم مثلا عندها قلت الحكاية امكانيات اكثر، مصاريف اكثر، يعني كل واحد وامكانياته ومصاريفه يعني. مصاريف المطعم قصدك؟ ايه طبعا المصاريف المطعم بس. أنا لاحظت في فرق منيح بالسعر يعني. إيه، شيء 30 ليرة أكيد. تقريبا. شيء اكيد. هلا كل واحد مثل ما قلت لك حسب مصاريفه يعني. في عالم عندها مثلا 30 صانع ومصروف كهرباء كثير، يعني اجباري، يعني مو شيء مو بالايد. هيك صار. سلم هالايدين يا رب. هي هيك 430. تمام؟ شوفهم بس. سلم هالايدين، يعطيكم الف عافية يا رب. تفضل. ما في مشكلة، اصفاط اصفر. تاخذ صفات من هاد؟ تفضل حط لنا هاد. شو سعره هاد؟ 50. خلينا ناخذ سمون للسحور، شو رايك؟ خذ السمون، خذ كيلو. رح ناخذ كيلو سمون. هذا كيلو ولا نص؟ هذا كيلو. طيب انتم 7 اشخاص قلت لي، ما؟ كيلو. حط له كيلو. كمل لك سحورك. تشربوا تمر ولا سوس؟ لا نشرب تمر. تمر هندي. طيب ما بتشربوا انتم سوس ابدا؟ السوس والله الاولاد ما بيشربوا. يلا السلام عليكم، كل عام وانت بخير، رمضان مبارك. الله يبارك عمرك يا رب. كيف الشغل؟ الحمد لله رب العالمين. الله يرزقك، يعطيك الف عافية. هاد تقريبا كم كاسه بيطلع هاد؟ هذا 12 5 كاسات. 5 كاسات، معناتها بدنا اثنين، ما؟ حط لنا اثنين. كيسين؟ كيسين. قديش الواحد؟ هو عليك. لا ما بصير، قديش الواحد؟ تسلم. الشعب السوري طيب وين ما كان. رب العالمين. كيف الشغل؟ كيف السوق؟ يعني رمضان؟ الحمد لله رب العالمين داير شوي، بس غلا غلا، كل شيء غالي، كل شيء غالي، كل شيء غالي. شو أكثر شيء غلي فجأة؟ الدولار، ولا كان دولار هيك يعني، الدولار يرخص شوي. بسبب الدولار كله؟ سبب كله بسبب الدولار يعني. هلا قول مثل ما بقول يعني، بقول هو مي هو مي، بس والله شيء غالي يعني. قد ايه حسابنا؟ لا ما بصير. تسلم. 70. 70. ان شاء الله هيك كل عام وانت بخير وطاعة مباركة، وان شاء الله الف صحة وهنا على قلبكم يا رب، والله يقويكم على فعل الخير ومشكورين، ورمضان كريم وإياك. علينا وعليكم. فطورك اليوم كان مقدم من فاعل خير، ان شاء الله بتاكله بالصحة الله يجزيه والهنا. خير، والله يتقبل حسناته يا رب، الله يجعلها ميزانات حسناته يا رب، كل عام والله يقويكم على فعل الخير. الله يسلمك. رمضان كريم علينا وعليكم. السلام عليكم. سلام. السلام. انتهت حلقتنا اليوم بابتسامة جميلة ودعاء وجبر خاطر، وانتم كمان بتقدروا تشاركوا بجبر الخواطر من خلال التواصل على الرقم الموجود على الشاشة. كنت معكم أنا حسناء، تابعونا على شبكة أخبارنا ولا عزاز.